1 2 3 أمولة. guys رح وزع لهم طابات كأس العالم. وينهم؟ وين راحوا؟ رح اخذك. لك تعالوا هون، تعالوا هون. 3 2 1. لك تعالوا هون انا بفرجيكم. لك تعالوا هون. لك بسام وامل، لك شو عاملين بحالكم يا عيب الشوم عليكم؟ تعالوا هون، تعالوا هون، لك تعالوا هون، تعالي لهون انت وياه. شو عاملين بحالكم؟ شو هاد؟ شو هاد اللي على شعرك؟ صبغنا شعرنا. صبغتي شعرك؟ والبسام. وانت؟ وانا كمان. لك لا عامل حالك كلياتك ازرق. لك وانت بنفسجي يا عيب الشوم عليكي، وانت اخضر. لك يا على هالمناظر. ماما ما نخليها يعيش يوم كامل لون شعرنا. لون حتى لبسنا يوم كامل بلون شعركم، ولابستي لي بنفسجي وانت لابس لي ازرق وانت كمان لابس لي اخضر. لك يا عيب الشوم عليكم، لك هيك بتعملوا من دون ما تقولوا لي. تعي انا بفرجيكي يا امل، انا بفرجيكي. انا تعالي هون ويا، تعالي هون، تعالي هون. هلا بدي اعاقبكم بدل ما تعيشوا يوم كامل. عم تتمسخر؟ ما عم تتمسخر. طيب ماشي، احزروا شو. هلا رح ساوي لكم شغله، بدل ما اعاقبكم رح اخذكم على ال market تشتروا اكلات بلون شعركم، تمام؟ انا يا اختي اللي ما بيجي معك تعالوا معه، انا رح اجي معكم وخليكم تعيشوا يوم كامل بالوانكم. يلا تروحوا ال market، يلا تروحوا، let's go نروح ال market بسرعة. guys اجوا ياخذوا اكلات بالوان شعرهم اللي صابغين شعرهم فيها، لحتى نشوف قد هالتحدي هن ولا لا. حيقضوا يوم كامل بالوان شعرهم. بسام اللون ازرق، هيفار اخضر، اموله بنفسجي. wow امل شو صار معك؟ شو صار معك؟ هي بنفسجي. برافو برافو، هي بسكوته باللون البنفسجي. يلا بسامو يلا باللون الازرق. يلا خدها، ما شاء الله شعراتك باينين على الضوء كثير ازرق هون ما شاء الله، وهيفار كمان واموله كمان. اخذت بسكوتك wow نزلت ام اللون البنفسجي. شو بدك شيبس؟ wow صاروا بسام عم ينقوا شيبس كمان. يلا بسامو انت بدك شيبس باللون الازرق، واللون الازرق متوافر بشده. انت هيك برافو هيفار. شو عم تنقي؟ يا هلا بسام وامل رح يجنوا. بسام وامل انتم ما في على لونكم اندومي عندها اخضر؟ ايه برافو، هذا بيصير، بيصير لبسام، هذا مو الك، ازرق مو بنفسجي هذا. لك شو عاملين؟ لك وين اخذه؟ وين اخذه؟ لك وين اخذك؟ لك تعالوا هون، تعالوا هون، تعالوا هون. يلا يلا 1 2 3. wow والله رح يقلعونا هلا. شو عم تنقي عصير؟ برافو عليكي، ليك أمولة عم تستغل الفرص وعم تدور على أشياء باللون البنفسجي، وهذا هيفار كمان منقي. انت تبعي. برافو يلا برافو. سام وأمولة عم ينقوا مارشميلو yummy باللون البنفسجي. بدك باللون البنفسجي أمولة، حصرا بالبنفسجي. هداك أزرق. برافو، هي بنفسجي وانت اخضر. برافو كثير. احمر، رجعي يلا رجعي. بس سامو بضمني لفوق، انا رح اجيب لك اياه. جينا على البيت guys، اجينا على البيت وكل واحد منهم اشترى كيس اكلات. هلا بدنا نشوف الاكلات اللي جابوها. اول شيء فرجينا بسامو. wow بسامو جايب شيبسات كثير كثير. ليش كل هالقد جايب شيبسات؟ wow wow شيبسات كثير. guys جايب كمية شيبس ما طبيعية، بس ما بيصير تاكلهم كلهم دفعة واحدة. ها بسامو يلا فرجينا بسامو. wow فرجينا، هي فرجينا. wow كثير مبينة طيبة. غاشش غشاش يا غشاش، هاتيها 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 غشاش. لا يلا لا مو من نصيبي خلص، مع انه هو جابها خليه ياكلها. خذ خدها يلا. غيره فرجينا. عاد جايبه عاد شو بنعمل؟ كمان جبت بسامو yummy. بسامو جايب بسكوت كمان، فرجيني كمان. wow جايب ما في منه باللون البنفسجي. يلا اموله فرجينا اكلاتك انت. اموله فرجينا شو جبتي اكلات. اول شيء شيبس، شيبس باللون البنفسجي. wow فرجينا كمان عصير باللون البنفسجي. yummy yummy. اظافير. wow جبتي اظافير. guys شوفوا لي هالاظافير ما احلاهم، بجننوا ما شاء الله، لون بنفسجي. برافو عليكي كمان. ايه لون بنفسجي وردي والله العظيم بنفسجي. ليكو بنفسجي، بنفسجي ووردي. wow كثير طيب، yummy اموله. وكمان بس هدول guys، هيفار جايب كمية اندومي ما طبيعية، وهيفار جايب عدة اندومي yummy، شيبس باللون الاخضر، بسكوتة باللون الاخضر، برافو، عصير باللون الاخضر، والمزيد من الاندومي باللون الاخضر، yummy yummy. وجيلي بون جايب باللون الاخضر. جيت يا اولاد، شو عم تعملوا؟ خلصتوا اكل؟ احذروا شو جبت لكم، جبت لكم مفاجأة. بما انه قرب، شو قرب؟ كأس العالم. جبت لكم مفاجآت مشان كأس العالم اللي هن هدول طابات كأس العالم. هلا بدكم تفتحوهم لنشوف شو في بقلبهم هدايا. صفوا بالدور لحتى نوزع طابات كأس العالم. guys رح اوزع لهم طابات كأس العالم وكل واحد حياخد على لونه. اول لون الازرق، تفضل يا ازرق، خذ لونك. شوف وين. wow لون ازرق، يلا روح بسامو. ثاني لون الاخضر، wow. wow لون الاخضر. ثالث لون البنفسجي، wow. هلا بدنا نشوف شو رح يطلع لهم بطابات كأس العالم. بما انه قرب كأس العالم فجبت لهم طابات فيها هدايا من كأس العالم. هلا بيت أمولة هلا بدها تفتحها، ما شاء الله. خدي أمولة. واحد بسامو فتحها بس لسه ما عرفنا شو في بقلبها. 1 2 3، افتحها بسامو. شو هاد؟ شو طلع بقلبها؟ شو طلع بقلبها؟ فرجيني، فرجيني هي الشخصية. guys شوفوا لي هي الشخصية، اكتبوا لي بالتعليقات شو اسمها. دوري دوري. اكتبوا لي بالتعليقات guys شو اسمها، بتجنن. شو اسمها هي الشخصية يا شباب؟ لابس رقم 10، شوفوا لي اياه. wow. هدول ماما. وطلع له stickers بهدول الشخصيات، فرجيني. ميسي، wow، كريستيانو، نيمار. يا الله شو حلوين، بجننوا طابات. هلا صار دور أمولة، افتحي لنا طابتك وفرجينا شو في طلع بقلبها. نيمار نيمار. wow نيمار، wow طلع لأمل نيمار، فرجينا. wow guys نيمار. طلع ال sticker. هذا اسمه نيمار، اكتبوا لي بالتعليقات ليكون هدول عم يكذبوا علي. لا نيمار. كثير حلو. شو في شبه بين الشخصيتين تبع بسامو وتبع أمولة؟ راس تبع أمل أكبر. فرجيني طلع لك stickers أمل؟ يطلع لي كريستيانو إن شاء الله يا رب. wow كمان نفس تبع بسامو. دور هيفار، يلا هيفار فرجينا. نفس أمل نيمار. فرجيني. guys بس هيفار وأمل طلعوا نفس الشخصيات. الشخصيات كثير حلوين ما شاء الله بجننوا. ما بدك تحطي لي اظافير؟ مبلا أمولة فرجيني اظافيرك اللي جايبتيهم. إيه والله جايبتيهم بنفسجي من لونك، قررت احط لك الاظافير هلا. جاهزين؟ جاهزين، فرجينا اظافيرك شلون طلعوا. 3. wow guys اظافير أمولة طلعوا بجننوا. اعمليهم هيك أمولة لقرب عليهم. wow guys شوفوا لي الجمال، عن جد لون بنفسجي. احسنتي الاختيار، طلعوا بجننوا على اظافيرك بجننوا. هلا بلشت الفقرة الأجمل، وبكل event للأطفال بيكون في رسم على الوش، وأنا قررت هلا أرسم لهم رسمات بلون وشهم. جهزت الألوان عندي، جهزت العدة كلياتها، وحأرسم لهم رسمات كتير حلوة. جاهزين؟ جاهزين. حابين هي الفقرة؟ يلا تعالوا واحد واحد لأرسم لكم. أول شي بنبلش بأمولة. تعالي أمولة. أمولة لونها لون شو أمولة؟ بنفسجي. فرح نختار لون بنفسجي. أي واحد اللون البنفسجي؟ أي واحد؟ هذا اللون البنفسجي رح نطالعه ونرسم لأمولة فيه. جاهزة أمولة؟ جاهزة. Walk up to the stage with a drink like I'm Giveon, but I never came here to sing what I'm really on. Giving dividends, I'm trying to boost your career and all. Know you got a binge, you ain't got one with the ceiling gone. If you wanna get it gone, give me the experience. Make me a believer like a feature at the cinema. Then we gotta keep it all a secret like the Pentagon. All these peeping toms, people asking me what we been on. I know that it's bond, they just wishing they could watch it blow, watch it go. Through the fire like the Shaka song, or was it yay? Either way, she gon' play the PlayStation. I play the Xbox, Xbox. Good gracious, I'm so grateful it made me say thank you, thank you, thank you, yeah. I swear she drives me crazy, think my brain is gone. Man, I just can't shake it like delirium. When I get this faded, هلا صار لازم تشوفوا شو رسمت على وشهم. جاهزين؟ 1 2 3 أمولة. Wow الرسمة بتجنن، داري هيك عن جد الرسمة أنا كتير حبيتها. يلا هلا أمولة صار دور اللي بعدك، فرجينا. Wow بصوا فرجينا طابة، والطابة طالع منها نار ما شاء الله، والرسمة طلعت كتير حلوة ما شاء الله. يلا هيفار، 1 2 3 هيفار. كمان رسمة هيفار طلعت بتجنن باللون الأخضر. فرجينا كمان طابة لأنه صبي وحطينا له لون أخضر دمجنا له. حبيتوا؟ كثير. عجبتكم؟ كثير أنا حبيت والله. شو حبيتوا كثير؟ طبعا كثير حبيت. كثير حلوين guys، اعطوني رايكم بالتعليقات اذا حبيتوا الرسمات ولا لا. وهلا صار part 2 من تحدي الالوان وباللون اللي انتم حطيتوه على شعركم. هلا بدنا نساوي تحدي. وهلا بدنا نعمل تحدي، كل واحد منهم حيلون رسمه بالالوان اللي هو اختارها، وبعدين المتابعين حيقرروا انه الرسمة الاحلى، بيكتبوا لي بالتعليقات. جاهزين يا اولاد؟ جاهزين. مين رسمته حتطلع احلى؟ أنا. هلا لنشوف، هلا لنشوف كل واحد يختار رسمه. اموله اي رسمه اخترتي؟ اموله اختارت هي الرسمة guys، بدها تلونها، اللون الاغلب حيطلع اللون البنفسجي. جاهزة لهالتحدي؟ جاهزة. بسامو اي رسمه اخترتها؟ والله الرسمة اللي اختارها بسامو بتجنن حرفيا. انت هيفار؟ هيفار اختار رسمة البطيخ. تمام كثير منيح. جاهزين نبلش؟ 1 2 3 جو، يلا بلشوا. رح نشوف مين الأسرع بالتلوين ومين حيخلص رسمته بشكل أسرع وحلو ومرتب. مش لما كان التلوين لازم يكون، لازم يكون شو؟ مرتب. بسامو بلش، برافو. تقريبا خلصوا الاولاد ما شاء الله، الرسمات طلعت بتجنن بتجنن. خلصتوا؟ انا خلصت. يلا فرجونا، يلا اول شيء انا فرجينا رسمتك. بسامو هو فاز بالتحدي لانه خلص رسمته اول شيء. ارفع رسمتك لشوفها. انا خلصت. Guys شوفوا لي رسمة بسام، والله العظيم بتجنن، كثير حبيتها، وخلص اول واحد ما شاء الله وهو فاز بالتحدي. يلا اموله فرجينا رسمتك. Wow رسمة أمولة كمان بتجنن، كثير حلوة حبيتك. خلصت هيفار؟ فرجيني رسمتك، ارفعها لشوف. Wow عن جد بتجنن. إذا هي رسمة أمولة شوفوا لي إياها. هي رسمة بسامو، wow بتجنن رسمة بسامو ما شاء الله. هي رسمة هيفار، اكتبوا لي بالتعليقات أي أكثر رسمة حبيتوا، لا تغشوا. أنا أكيد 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 أكيد. والله كلياتكم، أنا بالنسبة لي حبيت كل الرسمات، كلياتكم أنجزتوا ما شاء الله. والله كلياتكم، ما فيني أظلم حدا. شوي شوي. بسام بسام. سامو أمل صار لهم 3 ساعات برا هن وهيفار ما كانوا يفوتوا. وينهم؟ وين راحوا؟ يا ربي دخيلك وين راحوا؟ بس سامو أمل حتى تاركين الألوان هون. بسام، أمال، وينكم؟ يا فتوا على المسبح بالألوان؟ فتوا على المسبح بالألوان؟ لك ليش فتوا على المسبح بالألوان؟ هلا الألوان كلها بتتعبى بالمسبح. لك شو أحلى ما أحلى. يا guys شوفوا فاتوا على المسبح بالالوان. حبايبي هيك بيكون الفيديو خلص معنا. اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء. وهلا صار لازم نودعكم ونقول لكم انتظرونا بالفيديوهات الجاية، ولا تنسوا تعملوا لنا لايكات حلوة مثلكم. وهلا صار لازم نقول لكم bye.